هذا خطك، خلينا خطك. من اسعد ايام المحب ملقى الحبايب مريت. هذا الحذاء جبته من بريطانيا. اي. وما ابيعه بس للغوالي. وما وما طولك انتي الدلوله مالتنا. يا عمري. لا تخبلين. حبيبتي. هذا راح ابيعه الك ب3 دنانير. 3 دنانير؟ ايش؟ مو شوية هواية؟ ايش دعوه سعديه، على كيف ما كيفك تعرفين شوية. هذا الحذاء شنو؟ هذا الحذاء شنو؟ اكو منه بس اثنين. ها. واحد يمي. إيه. والثاني وين؟ وين؟ انت فكري، انت ببالك وين؟ باعي وراك، هسه راح تعرفين. ذيك الصورة ذيك من هي؟ منو هاي؟ هاي الملكة اليزابيث، ايش بيك؟ ها، شنو؟ ايه، يعني انت راح تلبسيه ويا الملكة اليزابيث. يعني ما انا أكثر. وملكه اليزابيث نلبس نفس الحذاء؟ مو انا قلت لك ما ابيعه والله بس خوش للغوالي شغلة. هذا الحذاء. هاي قلبك. يلا دروحي جيبي لي 3 دنانير. إيه، وخذي الحذاء هسه. وياك، خذيه خذيه. هسه. يلا مو تتاخرين دلوله. هسه هسه بسرعه. يلا طيارة. حبيبتي. يابا. شكو؟ يابا يابا، تعال شوف. بيك؟ تعال شوف سعديه ايش جايبت لي يابا. جايبت لك؟ حذاء الملكة اليزابيث يابا. اه اي، يلا حلو حلو حلو. إيه. بالعافية بابا. يابا، اعطيني 3 دنانير. شنو؟ 3 دنانير. شنو؟ ما شنو 3 دنانير؟ مال وليه؟ الحذاء مال الملكة. لك حذاء ايش؟ هي تك قندره وينها؟ مختار وين؟ تعال تعال. وخر يا تعال تعال، وين؟ لك بابا، دخل اشوف بس هذه. دقيقة. ها مختار. اقول لي سعديه. عين. شنو هالقندره ب3 دنانير بابا؟ لا، شنو مختار، بيش تريدني ابيعها لكم؟ ب3 دنانير لك هذا شيء موجودة مدبله بربع دينار. مختار، هاي مال الملكة اليزابيث، ايش بيك؟ اقول لك هجمتي بيتي، والله العظيم لازمتها الدلال 24 ساعه، دق قط قط تقطين بيها وترجعين لي ورا. ايش بيك تخبلتي من شار تقطين ما خليتي انصاف تقطيها، فوزي تقطي، حسن إيش الي تقطيني، ايش بيك؟ ومن اصيحك على الايجار تتبشبشين، إيه ما عندي. اقول لك مختار، لعداني منين اجيب فلوس؟ لا انت تدفع لي، لا انصاف تدفع لي، لا فلك يدفع لي، لا هذا يدفع لي، منين اجيب، منين ادفع لك العدد إيجار؟ تقطيني ب3 دنانير. اعطيني فلوسي، انت مو تريد ايجار راس امشي. الشهر؟ امشي. لا يابا. جيبه جيبه جيبه، مو صوتكم، مو صوتكم، اعطيني اياه، اعطيني اياه. يابا. والله يا امشي طبي الله. هناك، يلا. تريد يلا. الحذاء. تعال بابا، مو تعال، هاي صوتكم، شو والله مشلب لك بقلبي هنا؟ انا اجيب دجيله. لكم بضاعة اصلية، مو صوتكم. بابا روحي بضاعتك الاصلية، بضاعتها الاصلية. ماشي مختار. محلة كل يوم مشاكل. فوزية، انت اليوم كلش مرتاح. اشتريتي حذاء؟ لا. عندها حذاء مال ملكة أنا إليزابيث. عندي خطط اكبر. صدق؟ شنو؟ ابو نعمان طفر. وراح ابيع الشايخانه. طفرتيه؟ لا، هو طفر. هو طفر؟ مو وجه نعمه. زحلقتيه؟ ما يقبل ياكل، ضعفان، والعالم اكلت وجهي. صدق؟ لا دا توكلي، لا دا توكلي، لا دا توكلي. إيه. طفر الرجال. حقه، خنقتيه من الاكل، حقه. مساء الخير راحبة المشاهدين، ارحب بكم اجمل ترحيب، اقول لكم رمضان كريم، كل عام وانتم بالف خير، ينعاد عليكم بالصحة والعافية يا رب. وحلقة جديدة من برنامج محلتنا، اكيد منتظرين نسمع اصواتكم الحلوة ومشاركاتكم الطيبة حتى تفوزون ويانا بجوائزنا المتعددة بالمحلة، وايضا لا تنسون الجوائز اللي موجودة على صفحتنا على الفيسبوك والسحبات من اسئلة البرنامج. السؤال الاول اللي هو بالجزء الاول من برنامج محلتنا، ايضا السؤال الثاني اللي هو موجود بالجزء الثاني من محلتنا. راح تفوتون بصفحتنا على الفيسبوك وتشوفون هذا السؤال، اكيد سؤال سهل اللي هو منو اني؟ راح يقول اني لا وزير ولا برلماني، بس جمهوري بخانة اليك خلاني، من اصوب الملايين تدعي لي وتهواني، والكاس هو هدفي وللابد عنواني. منو اني؟ اكيد عرفتم منو اني. راح تفوتون هسه على صفحتنا على الفيسبوك وتجاوبون على هذا السؤال. وهسه راح نسوي سحبة السؤال الأول اللي هو بالجزء الأول من برنامج محلتنا، وسؤال كان يقول شنو اسم الشخص اللي لزموا عنده المخدرات، اللي هو مأخوذ من مسلسل عالم الست وهيبة. الجواب هو بهجت أحمد عثمان الملقب ببهجت. يلا دلال، نسوي نعد من 10. يلا. 10، 9، 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2، 1، قف قف. منو؟ طيبة الزبيدي. نرجع. طيبة الزبيدي، طيبة الزبيدي، ألف ألف مبروك طيبة الزبيدي، ربحتي ويانا 100,000 دينار عراقي. الإجابة كانت صحيحة، مقدمة من المصرف العراقي الأول FIB. طيبة، نزلي هذا التطبيق يمك واسوي لك حساب هناك، لان هذا المبلغ راح ينزل على حسابك بالموبايل. شكرا جزيلا على المشاركة. لا تنسون عندنا سؤال ثاني، اكيد راح تفوتون على صفحتنا على الفيسبوك وتجاوبون على السؤال الثاني، وهمنا راح تشوفون صفحتنا على الفيسبوك، صفحة ال UTV، راح تشوفون ال live هناك، تفوتون هناك وتعلقون بمحلتنا الاولى، لان ايضا بها سحبه قيمة جدا جدا. والاهم تدزون SMS على الارقام اللي موجودة قدامكم على الشاشة، كورك، زين، اسياسيل، اي رقم يكون عندكم تقدرون تدزون SMS على هاي الارقام بمحلتنا، كلمة محلتنا، والكنترول راح يرجع يخابركم حتى تشاركون ويانا بالبرنامج وتفوزون بالجوائز المتعددة والقيمة الموجودة بمحلتنا. مرحبا. اهلا. هلا. اقول لك انت شنو مقفصين على العالم؟ يا معودين ايش بيكم؟ ب3 دنانير. هذا جايبته من بريطانيا يا فلك. هواية. ايش قد كلفت جبتيه من بريطانيا؟ كلفني 2.5 دينار، يعني رابحه بي نص دينار، يعني رحت لبريطانيا وجيتي شنو ما طلع فلوسها؟ وهي والملكة اليزابيث نفس الحذاء، بس انتم مش كل ملكات، لا والله تجيب لكم اياها من البالة وابيع. بابا كذابه، شو هي واليزابيث. يلا. اليزابيث ايش؟ يا معوده. قول يا الله مختار، قول لا يا حول الله. ولا قوة الا بالله. انا الحين يلا ايش نحكي، ايش نقول؟ والله العظيم واحد يحكي يلا ناخذ يطلع اتصال. من هدومه. خلوني ساكت، خلوني ساكت. ضغطك يابا، ضغطك. والله خلوني يلا. ساكت. يلا. لا، يا معود. لا. ما لا. راح ابيع. والله العظيم طقيت روحي. ما اريد. بهذلتوني تبهذل. ضغطك يابا. ب3 دنانير. ضغطك يابا. ب3 دنانير. ضغطك. راح اعزل ترى علينا مختار، حتى حسن ما موجود. راح اعزل، ارتاح مختار، راح يلا أعزل. خلص، ما نريد. كل شي يلا ما أبيع ناخذ بعد. اول اتصال. إيه، نقول دنيا. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. رمضان كريم وانتم بالف خير. من ويانا؟ ام محمد من وافي. ام محمد. يا هلا بأم محمد. من وين أم محمد؟ من واسط. من واسط. واسط. يا هلا بيك واهالينا بواسط يا ام محمد. شلونك يا ام الله محمد؟ يخليكم. والله أنا مو زينة، لأنه أنا اشتركت بفلوس الإيجار، بس جيت اشتريت رصيد بفلوس الإيجار وظليت أشارك، لأنه صار عندي فضول إلا أشارك وياكم. وانت تعرفين والله محلتنا اي العظيم. واحد يشارك ما يطلع خسران. اكيد طبعا. لا أكيد، لا هي مجرد التواصل وياكم هو فوز. الله يخليك بس يا أنا رب. حبيت أجهز نفسي وإنه أشترك وياكم، المهم أتواصل وياكم. احنا من فرحنا هواية بسماع صوتك يا ام محمد. الله يسعدكم. متابعتنا من زمان؟ والله متابعتكم من اول حلقة قبل رمضان، قبل رمضان من زمان طلعوا. وانا أقول لك. أتابع، احاول اتصل اشارك التعليقات بس. اي اقول لك اليوم سعديه عندها حذاء ودا تريد تبيعها ب3 دنانير، الله يقبلها. يا ما معودين. خالف، بس بيع تعطينا اياه فلوس ايجار. إي بابا تقول تدفع بيها فلوس الايجار، يعني انا تشتري أم اخذ محمد؟ اعطيك اشتري لي اياها. اعطيها فلوس الايجار وانا البس الحذاء. اي لا هاي انحلت، والي ايش بجيبي؟ إيه، خلاص، عندك حليناها. هي بس واحدة. يعني ام محمد تقبليها هاي السالفة عليك الله احكيها تقبليها؟ يا معوض والله ضغطك. شايف مختار زوجي صاير اكثر منك عصبي، يقول تقبلين هاي السالفة. والله. تحياتنا لزوجك أكيد. تحياتنا للاهل كلهم ام محمد. الله يلا. يسعدكم. يلا يا ام نختار لك محمد السؤال. نشوف لك السؤال. نعم. يلا. يلا سؤالك يقول أي من هذه الدول لديها أكبر عدد سكان؟ سهلة. الهند، امريكا. الصين، الولايات المتحدة. الصين صحيح. الصين. اجابه عافية عليك. صحيحه يا ام محمد. يلا يا ام أم محمد. محمد منين من؟ تاخذين جائزتك؟ المختار حتى يتوسط لي يمه بالماليه يحل مشكلتي، لان لا ما حليت مشكلتي اطلق. يلا يابا، يلا حتشتري لي يلا حذاء مختار. مال الملكة اليزابيث. ام محمد الغالية شلونك؟ اهلا وسهلا عمو، تحياتي لك ومنور الشاشة. والله أكيد. شوفي خل اقول لك ام إن شاء محمد، الله. الحكاية بيني وبينك لا تطلع برا. هي غراضها خوش غراض سعديه، بس مشكلتها تقص من منشار. قفاصة. منشار طالعه واكله نازله، لا وسه من هذا الكهربائي جابت بر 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 تقص. عمي مختار غالية غالية تطير الزباين مني مختار، قول يا الله. تبيعين غالي. والله مختار زوجي عصبي اكثر منك اليوم، يعني كلش عصبي، ما اتصور انكم تتصلون بي، بس اشكر مصداقيتكم انه انتم ابد ما خيبتوا ظن واحد يتواصل وياكم، يعني هاي المصداقية تحسب لكم. الله يحفظك، الله يحفظك ويخليك ام محمد الغالية. يلا ام محمد عندنا 17 و18 19 و20، ايش تختاري لك؟ 20 ان شاء الله. 20 تأمرين امر. ايه وال20 يا محفوظ البقا والسلامة 100,000 دينار. الف مبروك يا ام محمد. الف مبروك. ألف ونزل مبروك يا أم التطبيق محمد. لا تنسين مال مصرف العراق الاول على مود ينزل راسا. ألف بحسابك. مبروك أم محمد، شكرا جزيلا على المشاركة اللطيفة. مشاهدينا الكرام لا تنسون تنزلون التطبيق FIB يمكم بالموبايل، وأيضا تدزون SMS على الأرقام اللي موجودة قدامكم على الشاشة. ممكن تدز SMS واحد وتفوز، لذلك أريد أوجه رسالتي إلى كل المتابعين، أي واحد ما مشارك وما داز SMS خلي يدز SMS، ممكن بواحد تفوز بسيارة أو بمليون، وإذا تحب تزيد حظوظك دز أكثر من واحد. وأيضا احنا همينا راح نفوز بسماع أصواتكم الحلوة الطيبة. اكيد طبعا. ناخذ يلا. اتصال. الو الو الو. الو مرحبا. السلام عليكم. وعليكم السلام والرحمة. رمضان كريم. السلام عليكم. اجمعين يا رب. من ويانا؟ محمد علي من بغداد. محمد علي من بغداد، يا هلا بك محمد. شلون تشوف المحل محمد؟ والله برنامج كلش حلو وانتم جميلين. نشكرك هواي. أنت شكراً الأجمل. لك. يلا يا محمد نشوف لك سؤال. تمام. يلا وسؤالك يقول ما هي عاصمة فرنسا؟ مدريد، باريس، برلين. باريس. صحيح. إجابة صحيحة يا محمد. يلا محمد، من منو تحب تاخذ جائزتك؟ والله ناخذها من الحلاق. من الحلاق. يلا عيني طارق. يا هلا ومية هلا بيك محمد، شلونك محمد؟ والله الحمد لله، انت شلونك؟ الحمد لله، الله يخليك. رمضان كريم. علينا وعليكم ان شاء الله. ان شاء الله اليوم حظك كل زين راح يكون، لان انت اختاريت الحلاق. ان شاء الله. ان شاء الله. ويلا عندي 4 صناديق، رقم 5 و6 و7 و8، يا رقم راح تختار يا محمد؟ 5 ان شاء الله. تختار رقم 5 ونشوف صندوق رقم 5 شبيه يا محمد. ب100,000 دينار. ألف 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 مبروك يا نزل التطبيق محمد، مال ألف FIB. ألف مبروك، ربحت ويانا 100,000 دينار عراقي. لا تنسى تنزل تطبيق FIB حتى ينزل هذا المبلغ على حسابك. طبعا من تنزل هذا التطبيق يمك راح تفتح حساب هناك باسمك، وهذا المبلغ راح يندز على اسمك بالذات، واي واحد يكون داز SMS على الارقام اللي موجودة قدامكم على الشاشة، الارقام راح تبقى يمنا. اي سحبه تصير من هسه الى نهاية شهر رمضان المبارك، هذا الرقم راح يكون متواجد ومشترك بالسحبه، وممكن يحالفك الحظ بفوز باحدى الجوائز المقدمة من قناة ال UTV وبرنامج محلتنا، مثل ما فازت طبعا آية السبت الفات بالسيارة. نقول لها الف الف مبروك مرة ثانية. طبعا الجمعة الجاية هي راح تكون ويانا، راح نستضيفها يمنا بالمحله. اكيد طبعا فازت بالقرعة، لان ممكن حظوظكم راح تزداد اكثر واكثر. ايش قد ما تدز SMS ات اكيد ممكن تشارك اكثر، ممكن تفوز بجوائز قيمة جدا بمحلتنا. ولا تنسون تجاوبون على سؤال الحلقة اللي موجود على صفحتنا، وايضا تعلقون على live الحلقة اللي هي محلتنا الاولى. ايش قد ما تعلقون اكيد فرصكم راح تزداد اكثر. تعرفون احنا كلها هدايا وكلها جوائز قيمة، وما نعرف او المالية شو مخبي لنا هذا اليوم، لذلك ناخذ اتصال. الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم علينا وعليكم يا رب. من ويانا؟ فزع احمد اسماعيل من صلاح الدين. فزع. شزع؟ فزع احمد اسماعيل. فزع. يا هلا فزع، شلونك من وين؟ حياك الله من صلاح الدين. يا هلا ومرحبا بيك وباهالي صلاح الدين كلهم. يا فزع، شو اخبارك فزع؟ حياك الله. اهلنا بصلاح الدين شلونهم؟ ان شاء الله بخير. زينين الحمد لله، الله يسلمك. الحمد لله والشكر. فزع متابعنا؟ اي نعم والله، من بداية رمضان تقريبا. كل الزين كل الزين. طبعا تعرف مختارنا؟ اي اعرف المختار. يلا الله يساعدك ابن عمي الغالي، شلونك؟ الحمد لله. هلا مختار، شلونك؟ صلاح الدين شلونها؟ والله زين الحمد لله، الله يسلمك. زينين يعني تمام؟ والله الحمد الاهل كلهم زينين؟ الحمد لله. الحمد لله. سلم لي عليهم واحد واحد. اقول لك فزع. الله يسلمك مختار يوصل. مختاركم شلونه؟ والله مختارنا زين. زين يعني مضبوط؟ مضبوط مثلي؟ الحمد لله. يعني لازمها للمحله خوش لازمه لو هيك؟ والله تقريبا لازمها يعني. لا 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 لا، اذا عندك مشكلة قل لي، ترى يعني المختاريه كلها اعرفها، ترى معرفتي بيه كلش قوية. اي اي شيء تحتاج من العين قبل العين. ما تقصر يلا ما تقصر. يلا يا فزع، مستعد للسؤال؟ اي نعم جاهز. يلا ونشوف سؤالك. والسؤال يقول يا فزع: ما اسم القائد الذي عرف بأنه لم يهزم أبدا في المعركة؟ هل الإسكندر الأكبر أم جنكيز خان أم نابليون بونابرت؟ الإسكندر الأكبر. الإسكندر الأكبر صحيح. إجابة صحيحة يا فزع، الإسكندر الأكبر. يلا منو تريد تاخذ الجائزة يا فزع؟ والله أريد من المختار. عيوني يلا عيوني وصلت. هلا بفزع، هلا باخويا، وصلت. تعال يمي، تعال تعال. عندك 17 18 19 ايش تاخذ؟ ايش قد؟ عندك 17 18 و19 ايش تختار؟ ايش قد؟ ايش قد؟ 19 19. عيني فزع يا محسوب البقى والسلامة والسلامة. قل لي انت تشتغل فزع؟ والله كاسي فلاح. فلاح عالجرح، جيتني عالجرح. قل لي هسه شنرش مبيدات؟ احكي لي لو نعوفه. ما مبيدات؟ اي والله صارين احنا سحنطه. هذا هو. وشلون المطر اسوي وياكم؟ ما شاء الله خير من الله. اي والله الحمد لله مطر السنة ذهب. الله يديمكم ويرزقكم بجاه محمد. اقول لك فزع، هذا عندك اتصال من المالية وطقيت. اتصال من المالية جاك. يلا فزع ابقى وياي، خليني احكي ويا ابو المالية تمام؟ يلا حياك الله. يلا. اقول لك مختار. تمام تمام. Okay. فزاع، الف الف مبروك. اول شيء ربحت ويانا 100,000 دينار عراقي. مبروك. ثانيا، ابو المالية قال حولوه الى بيت الهدايا ويا هاي ال100,000 يا فزاع. الله، الف مبروك فزع. اقول لك عندي سؤال. جواب. ايه، تفضل. عندي ابني عنده شعر الماليه. يلا خلي يقوله، يلا. تعال عبود. يلا عبود، وينك عبود؟ يلا عبود. السلام عليكم. وعليكم السلام. عليكم هلا السلام بعبود. ورحمة الله. يلا عبود. يلا عبود. عندي شعر. يلا عبود، تفضل. توكل. يقول انتم من الله خلقكم معدلين. اي. اي. وشوية على وصية النجم. ايه. اي. اي. ما تعيدون بحق بشر، بس كل يعين. اي. ايه. اي. يشوفون شنو ما شايف نفس الحلم. حبيبي. الله. ايش قد عمرك؟ يرون بسرعة تقولون. الله الله عليك يا الله، عبود، الله الله، عليك، شكرا الله. جزيلا حبيبي، شكرا. شكرا عبود، شكرا. يلا، ممنون. فزع راح تروح الى يلا. بيت الهدايا ونشوف ايش يلا. راح تفوز هناك. تحياتي لكم. يلا توكل بالله، هذا دولاب الحظ. وياك وياك. فزع. فزع، ان شاء الله تكون وياك المليون. لعبة الفوانيس. لعبة الفوانيس، عندك هاي الفوانيس موجودة قدامك. في جهتين. ايوه صار ايه. بيها اكو ارقام وانت تختار رقم واحدة من الفوانيس ونشوف شنو بيها الجائزة. عندنا من 1 لل10، شنو تختار يا فزع؟ اختار الرقم من 1 ل10. اي. رقم 9. رقم 9. يم. رقم 9. يلا نشوف رقم 9 يا فزع، شنو جائزتك؟ مبروك عليك 200,000 دينار عراقي. أوه. مبروك 200,000 دينار زائدا 100,000 دينار. صاروا 300. 300. الف الف مبروك يا فزع، الف الف ألف مبروك. مبروك. ربحت 100,000 دينار زائد 200,000 دينار صاروا 300,000 دينار. تحياتي لكم. مقدمة من المصرف العراقي الأول. نزل تطبيق FIB يمك على الموبايل وسوي لك حساب هناك حتى ندز لك هذا المبلغ على حسابك بالموبايل. شكرا جزيلا على المشاركة اللطيفة يا فزع، مع السلامة. شكرا. إذا مشاهدينا الكرام، لا تنسون تدزون SMS ات على الأرقام اللي قدامكم على الشاشة. اللي ما داز خليه يدز هسه حتى يجرب حظه ويانا ويفوز بجوائزنا المتعددة والمتوفرة الموجودة بمحلتنا. وأيضا ممكن تجاوبون على سؤال الحلقة وتعلقون على live الحلقة اللي موجود على صفحة ال UTV بالفيسبوك محلتنا الأولى، لأن أكيد راح تفوزون بجوائز قيمة ويانا بمحلتنا. وأي واحد يدز SMS ات ما راح يطلع من محلتنا خسران، أكيد راح يكون من الرابحين. يلا ناخذ اتصال. الو. الو، مساء الخير. مساء النور، من ويانا؟ رمضان كريم. علينا وعليكم. غدير. غدير قاسم. يا هلا بيك غدير، من وين غدير؟ من بغداد. من بغداد. غدير قولي لي، متابعة محلتنا؟ اي طبعا متابعين محلتنا. منو تحبين اكثر واحد بالمحلة؟ كلكم. لا واحد. فلك فلك والمصعبة، كلكم كلكم. الله يخليك يا غدير. ويسلمك غدير. يلا غدير. شكراً. جاهزة؟ ان شاء الله. يلا نشوف يلا. السؤال شو يقول. غدير، السؤال يقول أين تقع جزر الكناري؟ هل في المحيط الهادئ أم في المحيط الأطلسي أم في البحر الكاريبي؟ الأطلسي. الأطلسي صحيح. مبروك غدير. إجابة عافية. صحيحة غدير. يلا يا غدير، منين تاخذين جائزتك؟ ناخذها من طارق الحلاق. يلا طارق صابونة. يا هلا ومية هلا بيك يا غدير، شلونك؟ اهلا فيك عيني. رمضان كريم. علينا وعليك ان شاء الله. اجمعين ان شاء الله. بقالي 3 صناديق، 6 وال7 وال8، يا منهن تختارين؟ ناخذ 7. تاخذين رقم 7. ونشوف صندوق رقم 7 شبيه يا غدير؟ ب 300 ألف دينار. ألف مبروك غدير. مبروك غدير، تستاهليها، صرفيها بالهنا ان شاء الله. شكرا عيني، شكرا. حياتي. شكرا أهلاً لك، وسهلاً. الف الف مبروك غدير على 300 الف دينار عراقي. نزلي تطبيق FIB مصرف العراق الاول يا غدير، وسوي لك حساب بالموبايل حتى نقدر ندز هذا المبلغ على حسابك بالموبايل، تصرفيهم بالعافية يا رب، وتحياتنا للاهل جميعا. اذا مثل ما شفتوا مشاهدينا الكرام، المبالغ كلش هواية ومتوفره بكثرة. الذهب ايضا موجود، لكن ليه هسه ما حالف الحظ ولا واحد. ما حد اكيد طلع الليرة. منا لنهاية الحلقة بعد عندنا وقت طويل واتصالات كلش هواية، دا ينتظر الكنترول انه يربطها بينا ويشارك ويانا حتى يفوز بكل الجوائز الموجودة بمحلتنا. ابقوا ويانا، راح نروح لفاصل قصير جدا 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 وراجع لكم مرة ثانية، لكن اريد اقول لكم جاوبوا على سؤال الحلقة على الفيسبوك ودزوا SMS ات على الارقام اللي قدامكم على الشاشة. ولدي سمعوني زين، انا اريد من عندكم شغله. شنو مختار؟ اي. شنو هي؟ ال comment ات مالتكم وال share وال live والترتيبات هاي مالتكم السحريه، ترى اني ما عجبتني السالفة. اي والله، وترى اي واني ترى على طقه هيك. يا الله، قول يا الله مختار. هيك راسا يصعد. خذي دلوله، خليه فاني يرتاح. هسه دحكي وياكم بالهداوه واللين دكتور والمودة، فلا تسووني عصبي. قول يا الله مختار، قول يا الله. لا تسووني عصبي. يلا ما يخالف، ما يخالف، ما يخالف. هو شوفوا، هو كل شيء بالتفاهم. انتوا ليش ما تنزلون comment ات؟ اريد افتهم لكم بابا، يعني هاي اني مقهور، اني تدرون ليش مخذوذ؟ تدرون ليش عصبي؟ اني عصبي بابا، هاي جوائز الكم. قول يا الله مختار. يابا الكم مو الي. ما يصير، ما ليش بدك تنزل؟ قول يا الله يابا، ضغطك حتى دكتور حسن مقهور اليوم. ها؟ قليل ما مرتاح، انا ما مرتاح. يابا قول يا تعال الله. ارتاح. هسه اخذ الجوائز كلها، اخذها اني. هم يدزون هم. مشاهدينا الكرام، مختارنا ما مرتاح، اذا انتم تخافون عليه كلش لازم. لا اخذ الجوائز اني اخذها عمي، ما يريدوها. لين حتى دكتور حسن ما موجود. والله ما يريدوها. فلذلك فوتوا على صفحتنا على الفيسبوك وسووا comment ات وعلقوا هناك بمحلتنا الاولى، وايضا دزوا SMS ات حتى تشاركون ويانا، لان جوائزنا انتم راح تاخذوها، ما راح ياخذها احد غيركم. لذلك ايش قد ما تدزون SMS ات اكيد انتم راح تكونون مستفادين وتشاركون ويانا بمحلتنا، واساميكم كلها راح تفوت بكل السحبات من بداية رمضان الى نهايته، الى السيارات همينه والملايين. لذلك دزوا SMS ات على الارقام اللي موجودة قدامكم على الشاشة، سواء كون عندك آسيسيل او كورك او زين، اي خط من هذولا تقدر تدز SMS بكلمه محلتنا، الكنترول راح يرجع يخابركم. حتى تشاركون ويانا بالبرنامج. عندنا اتصال. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، رمضان كريم. على الجميع ان شاء الله، رحم الله والديك. من ويانا؟ مصعب من كربلاء. مصعب، يا هلا بمصعب من كربلاء. وبيك اكثر دليل عن كربلاء. يا هلا بيك، شلون اهالينا بكربلاء مصعب؟ بنعمه والحمد لله. الحمد لله والشكر. متابعنا من زمان مصعب؟ دليل؟ متابعنا من زمان؟ صراحة بداية أيام شهر رمضان تابعتكم. طبعا أتابع بالإعادة وقت السحور. حلو. من نقعد بالسحر أنا وزوجتي. حلو. نقعد نتابعكم على الإعادة. حلو. صار لنا تقريبا أسبوع بدينا نتابع البث المباشر يعني. حلو، زين شلون شفت محلتنا؟ والله شيء كل جميل، الله يبارك فيكم ان شاء الله. الله يخليك يا رب، شكرا جزيلا. الله يخليك. يلا مصعب نسأل السؤال. ان شاء الله. يلا. والسؤال يقول لك يا مصعب، ما هو العنصر الأساسي في الماء؟ هل الأكسجين أم الهيدروجين أم الكربون؟ الأكسجين. الأساسي، عنصر أساسي. الهيدروجين، عفوا. الهيدروجين، صحيح. الهيدروجين يا مصعب. يلا مصعب، منين تحب؟ من حضرتك سافرك. من حضرتي. حضرتك تفضل. شكرا حضرتك. تمام يا مصعب. مصعب أنا عندي 4 صناديق تبدي من 21 و22 و23 و24، ايش تختار؟ يعني 21 ان شاء الله. 21 ان شاء الله، ونشوف الرقم 21 ايش بيه يا مصعب. يا الف الله. الف مبروك يا مصعب، ربحت ويانا موبايل. حلو. الف مبروك يا مصعب، تشوف الف خير من عنده، وشكرا جزيلا على الاتصال الجميل. مصعب نزل تطبيق FIB حتى تنزلك الموبايل بيه. لا شاقه، لا، التطبيق هذا للمبالغ المالية فقط. الجوائز اللي هي hardware اللي هي مثلا ليرات ذهب او الموبايل، راح يتصلون بيك ونشوف شلون راح نوصلها الى حضراتكم. اذا نزل تطبيق FIB حتى واذا فزت بغير شيء مثل الموبايل، نتمنى تفوز بالايام القادمة لان اكيد المشاركات ما راح توقف ويا محلتنا. هلو فوزيه. هلو، شلونك؟ شو اخبار فوزي؟ ايش بيه؟ طفر. طفر، طبعا يطفر. طفر بالدخل. طبعا انت طفرتي غير. دخل المحلة مال اسبوع ماكو. ليش؟ ادور فوزي دا اساله عليه، القى فوزي هم ماكو. يشتري. انا ايش قررت؟ فلافل وقص. سؤال. اقترحت على الحلاق اقول له اخذ الشاي خانه وسوي حلاقه ركن. صدق. احلى عيني. شنو؟ شلونك؟ لا ما شاء الله. مختار. شنو حلاق؟ شنو يشتري؟ عندك اعتراض؟ شيء ما شيء. لا تتشاقى. ده تتشاقى. لا انا شغلنا. انا امزح. ها تمزحين. انا امزح. تمزح. اريد شيء تمزحين دائما. تمزح. اذا تنطيني نص السعر طقه ناقصه. لا اللي تدللين سهلة. نتراهم. عندنا اتصال؟ ناخذ اتصال. الو. الو، مساء الخير. مساء الانوار، من ويانا؟ جعفر من بغداد. رمضان عليك يا جعفر، من وين؟ من بغداد. كريم عليكم. من الغزاليه. من الغزاليه، هلا بيك وكل اهلنا من الغزاليه. جعفر شنو رايك بالمحله وطلايبها؟ لا ان شاء الله اكيد ماكو طلايب. كل هاي ماكو طلايب عشان نصير. لا ماكو طبعا. بالمناسبة اي سلامات مختارنا. الله يسلمك، والله دمروني اذوني. تعرف صوت من؟ من؟ صوتهم. لا انا اقول لك صوتهم انطاق زيتون هواي بالفطور. فلك اي ادري بدو الغى ادري والله العظيم يعني شو اقول لك؟ جعفر يموت على الزيتون. جعفر انا ضغطي راح يرتفع من ورا الشيف. حتى يغزر ما يخلي ابد زيتون بالاكل. جعفر وياك. هو المختار يعني يحترق دمه وضغطه يصعد على مودكم، يريدكم تربحون. والله اكيد اكيد طبعا. سوينا share وسوينا مشاركة، الله يخليك، سوينا لايكات. عاشت ايدك، اكيد ربحان ويانا. انت جاهز؟ انا جاهز، بس عندي شعر لابو الماليه. يلا. اي لابو الماليه، اي. اقول له غيره وكرم واخلاص. اي. من صفاتك. زين. واتعب شو اوصف بيك يا الطيب ذاتك. الله. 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 حلو. بعد شو هذا تريد؟ خاص، هذا خاص كتبته اليه. الف هذا رحمه خاص على لابو المالية. والديك، حلو، عاشت حلو. ايدك. والله والديك. وتحياتي طبعا للجميع. يتدلل ابو الماليه، تحياتنا الله إلك. يبارك فيك. جعفر جاهز ناخذ سؤال؟ ان شاء الله. يلا. هاي انت من مثل فوزي تحبين هاي تسوين هيجي. ترى رجعها. جعفر سؤالك يقول: ما الاسم الذي يطلق على الخوف من الأماكن المغلقة؟ يعني اسامي. أكروفوبينا، ما أدري شنو، claustrophobia او agoraphobia. يعني ليش هيك سؤال لك؟ اختار واحد، اثنين، claustrophobia. ثلاثه. claustrophobia. لو كراستلوفوبيا، لو حتى اذا كراستلوفوبيا. اريد انطقها ما اقدر انطقها. انا عدت لك اياها ثلاث مرات. claustrophobia جعفر، هي هي claustrophobia. هي اللي ما اعرفها. هي هاي. صحيح. صحيح جعفر. مشكورين. جعفر من راسي. وين تريد تاخذ جائزتك؟ من اي شخصيه من السعديه المحل؟ موجوده اليوم. اليوم نقص. موجودة، عيني موجودة. موجوده، وين تروح؟ موجودة قاعده جعفر، بالمحل وين أروح؟ تنصب على اهل المحل. يلا من سعديه، يلا ان شاء الله. يلا يا جعفر، رمضان كريم عليك. يلا وعليكم ان شاء الله. الله يسلمك. يلا جعفر، عندي 1 و2 و3 و4، ايش تختار؟ واحد والله واحد. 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 وإن شاء الله خير، ونشوف ظرف واحد إن شاء شنو الله. ضام لك يا جعفر. وألف مبروك جعفر، 250,000. ألف مبروك مبروك عليك. يا جعفر. شكرا. ألف ألف. مشكورين. شكرا جزيلا على شكراً اتصالك. نزل لاتصالك. تطبيق FIB حتى ندز لك هذا المبلغ على حسابك بالتطبيق يا جعفر، وشكرا جزيلا. مشاهدينا الكرام، احنا نقول دائما انه شيروا وعلقوا وسووا لايكات لل صفحة أو لبرنامجنا، برنامج محلتنا. ليش؟ شنو المغزى من هذا الموضوع؟ المغزى هو حتى يوصل لأكبر عدد ممكن من المتابعين ومن الشعب العراقي، لأن هو المستفيد الأول والأخير من كل جوائزنا اللي موجودة بالمحلة. إذا هاي الخطوات ما نسويها فما راح يوصل. فشقد ما احنا نحاول همينة، محاولة من عندنا، محاولة من عندكم، حتى الشعب كله وكل المتابعين يستفادون من كل الجوائز اللي موجودة بمحلتنا وببرنامج كل برامج اللي موجودة على قناة ال UTV الفضائية، لأن أكيد هي راح تكون القناة الأولى بكل العراق. لذلك ما راح يطلع أحد منا خسران، فنريد نوصل هذا البرنامج لكل الشعب العراقي حتى يشارك ويانا ويفوز ويانا، وأيضا يفوز بسيارات. حضرتك وناخذ آخذ اتصال. نعم، ألو ألو. الو. مساء الخير. مساء العافية. شلونك؟ الله يخليك. رمضان الله كريم. يخليك. رمضان كريم علينا وعليكم إن شاء الله يا رب. أجمعين. من أجمعين. ويانا؟ دعاء من بغداد. يا هلا بدعاء وهالي بغداد كلهم. من وين بغداد دعاء؟ الشعر. يا هلا بيك دعاء، أنت متابعة قديمة؟ أكيد. صار ايش قد؟ والله رمضان كله ما شاء الله، كل يوم يعني بنشوف حتى العادة. حتى الإعادة. زين، شنو رأيك بالمختار دعاء؟ والله ما شاء الله كلكم يعني ما شاء الله كل على بعض خير وبركة، وما شاء الله برنامج يعني فعلا فعلا يفرح الكل. الله. العوائل حتى اللي ما يفوت، هو ماكو واحد ما يفوت، بس اللي ما يفوز يفرح لأن نقول أخوه بالإسلام فاز، فهي الفرحة كلش كافية. شكرا شكرا، عافية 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 دعاء. زين. يلا يا دعاء نسألك سؤال؟ إن شاء الله. يلا، والسؤال يقول يا دعاء سهل: أي من هذه الحيوانات يعد الأسرع على الأرض؟ هل النمر، الفهد، الأسد؟ الفهد. طبعا طبعا أكيد الفهد يا دعاء. يلا دعاء، من منو تحبين تاخذين الجائزين؟ والله ارجع واقول كليتكم خير وبركه. الله يخليك بس يا رب. اريدها ان شاء الله لان انا رايدتها شيء خاص، اريدها من الدكتور. والله دكتور، يلا من دلال روحي مو كان الدكتور، لان الدكتور عنده طهور بالمحل الثانيه، فراح هناك يخلص الشغل ويرجع. رمضان كريم. رمضان كريم حبيبتي. حبيبتي عندنا 13، 14، 15، 16. ان شاء الله 15. 15. ان شاء الله 15. و15 بي، يا الله ثقيلة مبينة، 300 ألف دينار. مبروك. مبروك يا دعاء. مبروك يا دعاء. ألف ألف مبروك، تصرفيهم بالعافية يا رب، وشكرا جزيلا على اتصالك وعلى المشاركة الجميلة. ربحت ويانا 300 ألف دينار عراقي مقدمة من المصرف العراقي الأول ال FIB. لذلك نزلي هذا التطبيق وسوي لك حساب هناك باسمك، لأن هذا المبلغ راح يندز على اسمك بالموبايل. شلوني؟ ما حد يلحقك حضرتك. مشاهدينا، لا تنسون تفوتون على صفحتنا على الفيسبوك وتجاوبون على السؤال، لان ايضا بجائزة قيمة جدا. السؤال سهل جدا، اللي هو منو اني؟ هي شخصية لاعب كره قدم. فراح تجاوبون هناك، لان شوي الاخ راح نسوي سحبه، اكيد واحد من عندكم راح يفوز بجائزه. وايضا فوتوا على live الصفحه، live الحلقه، وعلقوا بمحلتنا الاولى وليكوا وشيروا، لان بها جوائز نقدية كلش جميله، انتم راح تستفادون منها كلش هوايه. يلا. ناخذ اتصال. يلا. يلا، الو. الو. اهلا، مساء الخير. مساء الخير. رمضان مساء كريم. الخير. رمضان كريم علينا وعليكم. اجمعين يا ربي، علينا وعليك. من حضرتك؟ الله يحفظك. محمد من البصره، محمد عبد الرضا من البصره. هلا بيك وكل اهلنا من البصرة بيكم. وكل مناطقها وكورنيشها. أهلاً اوصف لنا بيكم. البصرة. ما جينا ما جينا حل التشيس والطينه. شلون قرقيعان بالبصره؟ نعمه بخير. حلو. كل العراق نعمه إن شاء وخير الله. باهلها. بيكم ان شاء الله. الله يسلمك. والبرنامج مالكم الكريم. الله يسلمك. محمد، رايك ببرنامج محلتنا؟ والله برنامج كله جميل ورائع، واحنا من بداية رمضان نتابعه. حلو. الحمد لله، الحمد لله. يلا يا محمد. يلا. جاهز ناخذ سؤال؟ راح ان شاء الله. يلا يا ان شاء انت الله. تضوج من الحركة هاي بس. دقيقة دقيقة محمد. قبل ابو السؤال، المالية يلا، خابر هيجي. قبل لا نفتح السؤال. فخلينا نسمع ابو المالية شيري، تمام؟ والنعم منكم ومن ابو عمو أبو المالية. الخبزة. شكرا شكرا. اي. زين. يلا شكرا شكرا. ابو المالية دا يقول شو انه يقول؟ اول واحد يخابرنا ويقول ما جينا يا ما جينا حل التشيس ونطينا، فاحنا همينا راح نحل التشيس وندزك الى بيت الهدايا يا محمد. ربحت ويانا 100,000 دينار عراقي، وهناك ممكن هاي 100,000 تتضاعف اكثر واكثر لحد المليون، فاتمنى لك الموفقيه يا محمد. تحياتي لاهل البصرة كلهم. يلا الى بيت الهدايا. يا الله. يلا يا محمد. يا الله. شلونك؟ رمضان كريم. حياك الله. علينا وعليك. اجمعين ان شاء الله. خلينا نشوف دولاب الحظ ايش ضامنك. يلا يا محمد. يلا يا سعديه. ونقول يا الله. فرة قوية فرة قوية. يلا المليون، وين المليون؟ يلا محمد. يلا يا الله. يا الله. يلا يلا. يا الله. لعبة الفوانيس. لا. لا. الجائزة، قول شعر، والجائزة مالتك 100,000 اللي أخذتها منك تنضرب في 3. قل لنا شعر. يلا محمد. يلا. يا لاهي الكون هم ينزاح كرباي. اي. كثر سيف الحزن بالآه كرباي، شلون يصير على المزروع كرباي، الكربته والتركت اللوم بيه. الله. الله يا محمد، والف مبروك. مبروك، ربحت 400,000. سلامة روحك. ألف ألف مبروك يا محمد، ربحت ويانا 300,000 دينار عراقي، تصرفهم بالعافية يا رب. نزل تطبيق FIB يمك بالموبايل وسوي لك حساب باسمك، وندز لك 300,000 مقدمة من المصرف العراقي الأول باسمك على الموبايل. ألف ألف مبروك، وشكرا جزيلا على الشعر الحلو، على الأبيات الحلوة يا محمد. إذا مشاهدينا الكرام، مثل ما شفتوا هدايانا كلش هواية، لذلك دزوا SMSات على الأرقام اللي ظاهرة قدامكم على الشاشة حتى تشاركون ويانا ببرنامج محلتنا وتفوزون بكل الجوائز اللي موجودة اللي توصل للمليون والسيارات وليرات الذهب. إذا ناخذ اتصال؟ يلا. يلا. ألو. ألو. الو. مساء الخير. مساء النور. رمضان كريم. خلينا وعليكم ان شاء الله. من ويانا؟ سلمك. هيثم عبد الحق عبود. هيثم. هيثم، يا هلا بهيثم. من وين؟ عبد الحق. من كربلاء. من كربلاء، يا هلا بيك وبأهالي كربلاء كلهم يا هيثم. زين، شلونك هيثم؟ شو اخبارك؟ الله يخليكم، الحمد لله بخير. شلونكم انتم كلكم؟ الله يخليك يا رب. شلون هالمحل وياك هيثم؟ محلة تجنن والله. زين، شنو اللي عاجبك بيها اكثر شيء؟ شلون؟ المختار؟ متابعها على طول المحل. الله يخليك، شكرا. يلا هيثم نسألك السؤال اول واحد. يلا هاي. والسؤال يقول يا هيثم، ما هو الرياضي الذي فاز بأكبر عدد من الميداليات الذهبية الأولمبية؟ هل مايكل فيليبس أم يوسين بولت أم كارل لويس؟ مايكل فيليبس أم يوسين بولت؟ أول واحد. مايكل فيليبس، صحيح. يلا، من منو تحب تاخذ جائزتك يا هيثم؟ من عندك. من عندي، ووصلت يا هيثم. هيثم انا عندي 22 و23 و24، شو تحب؟ شلون؟ انا عندي 22 و23 و24، اختار. 24. 24، والرقم 24 بي يا هيثم اتصال من ابو الماليه. خل نسمع ابو الماليه ايش راح يقول لنا، وين راح يوجهنا، ايش راح ينطينا. ابقى وياي يا هيثم. الو. تحياتنا ابو الماليه، سلام ابو الماليه. وصل، شكرا شكرا. هيثم الله يخليك. الف الف مبروك يا هيثم، ربحت ويانا الليره ذهب. تكون ويانا ترابين المحلة، ترابين المحلة، ترابين المحلة. ترى هيثم ربحها مو انت. ما اني افرح لهم غير. okay. ربحت ويانا ليره ذهب يا هيثم، طبعا شكرا لابو الماليه، شكرا جزيلا. مشاهدينا الكرام، لا تنسون تدزون SMS ات على الارقام قدامكم على الشاشه حتى تفوزون ويانا بكل المبالغ. يصير القي شعر لابو الماليه اني. انا فكرت بالموضوع. يلا راح اروح الى السحبه. سؤال اليوم اللي هو مال منو اني، كان يقول اي اني لا وزير ولا برلماني، بس جمهوري بخانة اليك خلاني، من اصوب الملايين تدعي لي وتهواني، والكاس هو هدفي وللأبد عنواني. منو أني؟ الإجابة لاعب كرة قدم، يعني أكيد لاعب كرة قدم، لذلك نشوف الإجابات. يلا يا سعدية. يلا. نقول 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 قف. يوسف عباس. يوسف عباس قايل لاعب كرة القدم، صحيح. مبروك عليك يوسف عباس، مبروك عليك. مبروك يا يوسف، ربحت ويانا 100,000 دينار عراقي. شكرا جزيلا على المشاركة الحلوة يا يوسف. إذا مشاهدينا أيضا لا تنسون تدزون SMS ات همينة وتشاركون ويانا بكل الجوائز اللي موجودة بمحلتنا، أكيد الجوائز كلش هواية. يلا هسه راح نسوي ال live. يلا سحبة ال live، راح نسوي سحبة ال live هسه حتى نشوف منو راح يفوز ويانا. لذلك هسه فوتوا على صفحتنا على الفيسبوك ودخلوا على live الحلقة وعلقوا بمحلتنا الأولى، لأن أي واحد آخر واحد هو اللي راح يفوز ب 100,000 دينار عراقي. وأيضا دزوا يلا لحقوا لأن أكو آسيا وأكو كورك وأكو زين. أي واحد من هذني تدز SMS ات عليه أكيد راح يشارك ويانا. وحتى لو SMS واحد ممكن تفوز سياره اللي هي اكبر شيء. لذلك ايش قد ما تدزون SMS ات اكيد حظوظكم راح تزداد اكثر واكثر حتى تشاركون ويانا بالمحل. بعد عندنا وقت يحكي فلك هوايه. يلا راح نسوي السحبه هسه. بعد احكي عندكم وقت. يلا لا علقوا. احكي علقوا بسرعه احكي حضرتك. فوزيه فوزيه فوزي يجي. لا الله يخليك، ابيع الشايخانه وبعدين. علقتوا لو لا؟ لا يروح يسمعنا. لا والله. المختار. هسه فوتوا على صفحتنا وعلقوا، لان هسه راح تسوي سعديه هم واقفة هناك يم الشاشه، راح تسوي السحبه حتى نشوف منو اللي راح يفوز ويانا. باخر واحد يعلق احنا راح نعد أجيب من تليفوني؟ 10 الى 0، اي واحد يكون يم 0 هو اللي راح يفوز ب 100,000 دينار عراقي. لذلك هسه راح نبلش بالسحبه. جاهزة سعديه؟ يلا. يلا. جاهزة. فوتوا وعلقوا، هسه احنا راح نعد 10، 9، 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2، 1، من آخر واحد؟ 0. نبع الوفا. نبع الوفا، ألف مبروك. ألف مبروك. نبع الوفا، ألف ألف مبروك نبع الوفا، ربحتي ويانا مبروك. 100,000 دينار عراقي مقدمة من المصرف من المصرف العراقي الأول. الأول FIB، المصرف العراقي الأول. لذلك نزلي نزلي تطبيق. قوليها أنت. هلا حضرتك. يا الله. نزلي تطبيق FIB وحتى ندز لك المبلغ على حسابك. ها، شلون الوضعية هسه؟ تحت السيطرة. تحت السيطره، دي يدزون مسجات وهالملاعيب السحريه و SMS. لازم. وهاي الارقام نعيد لكم اياها لو موجودة بعد. على الشاشة يا مختار. موجوده. إيه. نعيدها ترى اذا ما هذه اي يابا، ترى والله هدايا اكو، سيارات وذهب. وملاعيب سحريه. لا، ما ترى عندنا. كل شيء أكو. ملايين عندنا زين، سحرية. اي ملايين، هاي طبعا هي الملاعيب السحريه ولا هي بالحق الملايين. قصدي. صحيح. اي فهاي الكم يا ولدي، الكم والله العظيم، انا انقور ترى على مودكم. الفلوس موجوده، توكلوا بالله، يلا علقوا سووا. لذلك مشاهدينا الكرام انتظرونا وصلنا باكر. الى ختام حلقتنا لهذا اليوم من برنامج محلتنا. نشوفكم باكر ان شاء الله. في نفس لا الموعد. توقفون تعال من نشرب دز كوكاكولا، المسجات، لان باكر هم كوكاكولا. راح يكون عندنا أي الجزء الاول كوكاكولا. والجزء الثاني من برنامج محلتنا، اكيد راح يكون عندنا شوي مشاركين كل كوكاكولا. شوي، لذلك تعال. دزوا SMSات على الارقام قدامكم على الشاشه. نشوفكم باكر ان شاء الله بنفس bye bye. الموعد، وايضا الساعة 5 ويا الشيخ خلدون. صباح الخير. منين يطفى؟